السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كنتمنى أنكم تكونوا يا ربي دائما بخير وعلى خير وفي أتم الصحة وأكمل العافية. ما تنسوناش الخوت ملي لايك على هذا الفيديو وكذلك الاشتراك على قناتنا حتى يصلكم كل ما هو جديد. نطلب منكم اللايكات غير على أساس القضية ديال سعاد باش آه، نشروا الفيديوهات ديالها، وكذلك على ان باش القضيه ديالها ترجع راي عام ديال كل المغاربه نظرا للفصول ديال هذه القضيه دي. فهي فصول على ان فيها شي امور اللي هي خطيره وخطيره جدا دائما، فهي مرتبطه ايضا بالقضيه ديال نعيمه، لان كنتكلموا على عصابه ديال الكنوز، عصابه ديال الشعوذه، عصابه اجراميه خطيره. ولهذا نتساءل، هل نحن امام عصابه الشعوذه والدجل والسحر، ام اننا امام عصابه ديال الاتجار في الاعضاء ديال البشر خصوصا الاطفال؟ لان صراحه هناك امور خطيره، هناك انتهاكات اللي هي صراحه خطيره جدا كتجرى داخل هذه المنطقه، خصوصا في اتجاه الاطفال الزهريين. يعني على ان كاين هناك سلسله ديال الاختفاءات كانت تمارس او تمارس في هذه المنطقه. يعني على ان وصلنا زهاء 28 طفل اختفوا في ظروف غامضه. للشهود القصه اللي ايضا تعرضت عبر القناه ديال صالوحي تي في، ديال واحد السيده ايضا الابن ديالها اختفى، ومن بعد لقاو على انه مقتول في واحد المنطقه جبليه، لقاوه مرمي ومقتول بواحد الكيفيه اللي هي غريبه وغريبه جدا. لان المرحله القضيه ديال اختفاء نعيمه ومقتلها بتلك الطريقه، فهذه القضيه دي ماشي هي المره الاولى او الاخيره اللي وقعت، وانما هناك سبقتها سلسله من الاختفاءات ديال الاطفال الزهريين بالمنطقه ديال زاكوره. الناس بزاف كيتسائلوا على المصير ديال سعاد اللي كانت فجرات واحد القضيه خطيره، قضيه عصابه اجراميه منظمه، مافيا ديال الاتجار في البشر وكذلك الشعوذه والسحر عن طريق استعمال اطفال زهريين. فجرات واحد الوضع اللي هو خطير وخطير جدا، داخلين فيه لوبيات، داخلين فيه شخصيات، داخلين فيه ناس معروفين داخل المنطقه استطاعوا على انهم باش يكونوا واحد الثروه هائله، ثروه في واحد الوقت اللي هو وجيز عن طريق استخراج الكنوز. يعني على اننا امام واحد الموضوع ماشي سهل نهائيا، موضوع اللي هو كبير وكبير بزاف. العديد من التعليقات كيسولوا على سعاد، اين هي سعاد واين اختفت سعاد، خصوصا في هذا الوقت اللي هو حساس كيعرف مقتل ديال نعيمه والابحاث والتحقيقات الجاريه لحد الساعه من اجل فك شفره هذه الجريمه اللي هزات الراي العام المغربي. وانا ابحث في هذا الموضوع لقيت واحد المقال، صراحه مقال جيد، يعني يعطى بعض الجوانب او عطى بعض الامور حول القضيه ديال الاختفاء. نقرا لكم هذا المقال هذا، فهو مقال صراحه كيبين على ان كاين هناك عصابه اجراميه مافيا منظمه، لان في هذه الظرفيه هذه كان هناك واحد التعمد في اخفاء النعمه ونقلها الى وجهه غير معلومه. فهاد بالضبط هاد الناس هادو علاش اخفى في هذا الوقت الراهن؟ شكون هما هاد الناس هادو؟ شكون هما هاد الاشخاص اللي يعملون جاهدا من اجل باش الحقائق ما تبانش وباش ما تعرفش هاد الامور التي تمارس داخل المنطقه ديال زاكوره؟ هاد الامور اللي كنعنوا بها على ان السحر والشعوذه وكذلك استعمال الاطفال الزهريين. يقول هذا المقال: سعاد ضحية الشعوذة بزاكوره تختفي في ظروف غامضة والدرك يدخل على الخط. علمت جريدة العمق أن الشابة سعاد فقير قد اختفت عن الأنظار منذ 30
من شهر شتنبر الماضي، يوم 30 من شتنبر الماضي اختفت، وعائلتها ما عرفوش عليها حتى شي خبر، دون أن تتمكن أسرتها من التعرف على مصيرها لحدود الساعة. وكانت الشابة قد تحدثت لجريدة العمق خلال سنة 2017 في فيديو مطول عن معاناتها مع الشعوذة، حيث أقدم فقيه على تطليقها من زوجها وقام بالزواج منها بواسطة أوراق مزورة. وفي هذا السياق أكد أب الشابة، كنظن على أن الاسم ديالو قيل داود، ربما سميتو داود فقير، خبر اختفاء ابنتي قبل أسبوع، مبرزا أنه تقدم بشكاية في الموضوع لدى وكيل الملك بمدينة زاغورا. وأوضح الأب في تصريح خاص لجريدة العمق أن ابنته لم يظهر لها أي أثر منذ 30 شتنبر المنصرم، مؤكدا أن السيارة سوداء اللون من نوع قطقط هي من أقلتها نحو جهة مجهولة رفقة ابنتها، متهما زوج أختها بالوقوف وراء الفعل. وأشار الأب إلى أنه توجه في البداية لسرية الدرك الملكي بتماغورت من أجل وضع شكاية في الموضوع، إلا أن المسؤول الدركي لم يعره اهتماما، وهو ما دفعه إلى وضع شكاية مباشرة أمام وكيل الملك بزاغورا. هادشي اللي كنهضروا عليه صراحة غريب، كيف مشوا حسب المقال على أن السيد الإجراءات القانونية اتجه إلى سرية الدرك الملكي باش يوضع شكاية، ولكن المسؤول تما قال لك سيدي على أن الشكاية ديالو ما خداش بها واحد الاهتمام، ما عطاش اهتمام، علامة استفهام، لا ندري هادشي كيفاش كيجرى داخل منطقة زاغورا. إلى ذلك أكد مصدر آخر مقرب من أسرة الضحية أن وكيل الملك تفاعل بجدية وسرعة مع الشكاية، حيث أحال الملف في اليوم ذاته على مصالح الدرك بزاغورا من أجل القيام بالتحريات اللازمة في الموضوع، وهو ما تم فعلا، حيث تم فتح محضر في الواقع وتم الاستماع إلى الأب رفقة زوجته من أجل تعميق البحث. وينتظر أن يثير الملف جدلا كبيرا وسط الشارع المحلي، بالنظر إلى أن المختفية سبق لها أن اتهمت في فيديو سابق عبر جريدة العمق مسؤولا نافذا بعمالة زاغورا بالوقوف وراء محنتها. الخوت الله يجزيكم بخير، كنا البارح نزلنا واحد الفيديو حول هذه القضية ديال عمالة زاغورا، وهذا الشخص اللي كيقول هو نافذ، اللي هو على انه موظف داخل العماله، على انه كان كيدخل سعاد واحد المكتب داخل العمل، وكانوا يقومون بطقوس غريبه. صراحه هذا الفيديو البارح صراحه كاين شي امور صراحه اللي هي غريبه كتوقع داخل المكتب اللي كيف العماله، عباره عن طقوس وشعوذه، ويستحضرون اثناء هذه الطقوس يستحضرون صور الملك، وكيف ما كتقول هذه السيده سعاد على انهم يقومون بامور غريبه ديال الشعوذه وديال الشيطنه من خلال الاستعانه بالصور ديال الملك محمد السادس. صراحه امور والله العقل لا يصدقها، وعلى ان هذه الامور هذه كتجرى داخل العماله ديال زاغورا. يمكن لكم على انكم ترجعوا الفيديو، راه فيه تصريح ديال السيده وفيه تفاصيل اللي هي خطيره جدا، ما كانت تقوم بهذا العصابه وكانت تستعين بالصور ديال الملك محمد السادس. المهم نكملوا المقال، يقول على انه وينتظر ان يثير الملف جدلا كبيرا وسط الشارع المحلي، بالنظر الى ان المختفيه سبق لها ان اتهمت في فيديو سابق عبر جريده العمق مسؤولا نافذا بعمل زاغورا بالوقوف وراء محنتها، مشيرة إلى أنه كون عصابة للبحث عن الكنوز ويقوم باستغلالها في الأمر، مستعملا الشعوذة من أجل السيطرة عليها طيلة سنوات. وفي سياق آخر علمت جريدة العمق مصدر متتبع لملف الشابة سعاد أنه مباشرة بعد نشر الجريدة لفيديو معها سنة 2017، شوف الخطورة،
والذي اتهمت من خلال شخصيات نافذة بعاملة زاغورا باستغلالها في الشعوذة من أجل استخراج الكنوز، حتى تم تهريبها من أجل طمس المعالم البحث القضائي في الموضوع. وأكد أنه تم تهريب الفتاة إلى مدينة سلا حتى حدود سنة 2019، أواخر 2019 عافش بانت الفتاة حتى همدات القضية وطمسوا كل شيء وداروا كلشي اللي داروه وخرجوا منه هما على أن الملف ديالهم تطوى. عافش السيدة بانت من جديد على أن ربما على أنها كانت محتجزة بسلا لمدة ديال 2 سنين. علاش كنقول لكم ان هذا الملف هذا راه ماشي سهل، الملف راه هو كبير وكبير بزاف، وانا موجد متاكد على ان الملف ديال النعيمه فما كان الا واحد الحلقه اللي فجرات واحد الواقع تعيشه لمدينه زاغورا. ولهذا على حسب اخبار متداوله تقول على ان من شان هذا الملف ديال النعيمه ان يطيح برؤوس كبار، على ان قدروا رؤوس كبار غيطيحوا في هذا الملف هذا ديال السحر والشعوذه اللي كيتمارس بزاغورا الى حدود سنه 2019، وهو ما مكن المتهمين في الملف من الحصول على قرار قضائي يقضي بعدم متابعتهم، حيث عادت اواخر السنه الماضيه الى منزل اسرتها الواقع بدوار أسكجور، وظلت هناك قبل ان تختفي اواخر الشهر المنصرم مجددا. لا حول ولا قوه الا بالله. يعني كتشوفوا الخوت على ان الناس كيسولوا على سعاد واخر الاخبار بخصوص هذه القضيه، على ان سعاد اختفت يوم 30 شتنبر من الشهر المنصرم في ظروف غامضه، خصوصا مع تجدد او مع ظهور هذه الواقعه ديال مقتل النعيمه. ربما على ان هاد الناس اللي اختفوا شكون هما، واش عندهم علاقه مع الملف ديال النعيمه، واش على انهم ايضا متورطين ايضا في هذا الملف ديال النعيمه، لا ندري، الله اعلى واعلم، لان ما زالت تحقيقات تجرى من طرف سريه الدرك الملكي في هذه القضيه. فهم الحمد لله على ان الدرك الملكي فيقوم بمجهودات جباره، وكاين هناك تحقيقات تقوم على اعلى مستوى من اجل الايقاع بهذه العصابه الاجراميه اللي كتنشط داخل المنطقه ديال زاغورا. فهذه مافيا صراحه خطيره وخطيره جدا، يعني على ان كيف ما كتشوفوا على ان سعاد اختفت مجددا، والاب ديالها تقدم بشكايه مباشره الى وكيل الملك من اجل معرفه المصير ديال الابنه ديالو اللي حتى الساعه لم يظهر لها اي اثر. ان راه كاين بزاف امور، واش تصفاش، واش تم اغتيالها، واش تم احتجازها، و العديد من التساؤلات بخصوص هذه السيده المسكينه صراحه اللي كانت ضحيه استغلال من طرف هذه العصابات الاجراميه. المهم الخوت، كان هذا هو الموضوع ديالنا. ما تنساوش لي لايك لهذا الفيديو، كذلك الاشتراك على قناتنا ولد الشعب اونلاين مع تفعيل زر الجرس لكي يصلكم كل ما هو جديد. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.